متنكة وخيمة ذميمة شنيعة. هنا في الدنيا تناحر أفراد البشرية، يتناحرون ويتقاتلون ويقتل بعضهم بعضا ويسفكون الدماء ويقعون في الشهوات. هذا سيكون مصير ذلك. أن لم تقوموا أنتم بالواجب وبما أسعدكم الله به وفرضه عليكم، فالذي نحتاج إليه والذي جرت به سنة الله تبارك وتعالى في تاريخ الديانات وفي تاريخ الحركات الإصلاحية حتى في النبوات هو أن تقوم قبلته، تقوم بإخلاص وبعزم وبوعي وبعقل وبتجريد النية لخدمة الدين فقط. هنالك ينزل الله نصره، وأن الله سبحانه وتعالى ينصر الضعيف على القوي وينصر القليل على الكثير. فالمهم الآن أن تكون منظمة وتكون جماعة